يا عيني. هي هون عندي الامور هلا جاهزة، بدي احط الشيش، وانا هون جايب رز اخواتي خاسله بالبيت وحاطط له التوابل ومجهزه، وهلا طبعا نحط عليه المي. انا حاطط العيار، هاي المي هون نزلناها، بسم الله. وبنعمل هيك، يا سلام. وهلا بدنا نروح للبصلات والشيشة نجهزها، بسم الله يا رب. هي عندي المي هون غلت، وهلا انا هون عم شك الشيش. هلا طبعا انا بدي غطيهم بورق القصدي، بعد ما غطيهم بورق القصدي سكر عليهم، بسم الله. وهي هون عم نشك الشيشة، ولا احلى من هيك يا اخي. طبعا يعني السيران غير شكل برا بالهواء الطلق وهالبحيرة وهالمنظر الحلو قدام منك، يعني شيء بيفتح القابلية. شو بدكم بالحكي؟ يعني نحن متعودين يوم الجمعة بنعمل سيران مثل ايامنا بسوريا. الله، وين كان سيرانكم انتم اليوم؟ الشيشات هون على الفحم قاعدين لي بالبيت. قوموا نشوف الرز اخواتي اذا جهز ولا لا مع بعض. بسم الله. شو هاد؟ شوفوا لي، شوفوا لي على المنظر، شوفوا لي على هالهبله. الله يبارك لك يا خال. بدي لونه اخواتي وحط له هالفحمه واموري جاهزة. هي لونت الرز واموره تمام اخواتي، وهي الفحمه حطيتها هون هلا انا، وبدي احطها وغطيه. ناخذ نكهة الفحم. منظرها يا عين يا عين يا عين يا عين. نشوف الشيشات شو صار فيهم. بسم الله بسم الله. تأخرنا عليهم شوي بس يلا تداعوا شوي ما بيأثر. بسم الله. هي الشيش عندي هون جاهز صار، وهون كمان حطينا هون، شوفوا لي على هالمنظر، دبس رمان وحد. هلا بنحطه يا رب. يا رب. شايفين هلا مع هالفليفله الحدة ورشه دبس رمان. الله يبارك لك يا خال، شي على الاول. بسم. بسم الله. وهلا نعمل لها تأميرة غير شكل. هيك ادعموا لي اياها بهالدبس، خلوها تسقسق سقسة اخواتي. هاي بدي على هالمنظر غير شكل. بقيوا عنا هدول هلا. يا رب. نعمل لهم تحريكة بس يا عين. بسم الله. يا عين، شايفين لي يا رب. هي الطقوس هون وهي المايونيز، وانا طبعا هذا كله شارح عليه عندي على اليوتيوب، المهتم فيه يفوت يتفرج ويشوف ان شاء الله تعالى. وهلا بدنا ندوق مع بعض. لا تنسونا اذا عجبكم الفيديو من ال like والمتابعة والتعليق الحلو مثل حكايتكم. والسلام عليكم وجمعة مباركة.